السلام عليكم. لا تنسى الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة بعد قيامك اولا بذكر الله. قبل ما اوريك انعكاس ثورة السودان على الاعلام المصري والسعودي والاماراتي، بص ده مهم جدا نقراه تباعا مع بعضنا. منعم سليمان: كيف وصل البرهان لرئاسة المجلس العسكري؟ من المؤكد ان تنحي المجرم ابن عوف من رئاسة المجلس العسكري الذي اعلنه حدث بسبب الضغط الجماهيري الكاسح وعدم تقبلهم له، وبسبب عدم انحياز المطالب الجماهير. ولكن هذا الضغط اعقبته رسالة امريكية واضحة تم ابلاغها للكفلاء الذين ينسق معهم قوش في الامارات والسعودية. مفادها ان الحكومة الامريكية لن تقبل اطلاقا بان يصبح احد الذين تضعهم على لائحة عقوبتها رئيسا لدولة، مما قد يرسخ لفكرة الافلات من العقاب رسميا. تم ابلاغ قوش بذلك بصفته حلقة الاتصال مع الامارات. بعدها تم ابلاغ ابن عوف واجتمع قوش بحميدتي عصرا. اجتمع المجلس بعدها وتم اختيار البرهان رئيسا للمجلس، وقد تم اختياره بناء على مواصفات محددة. اولها انه ليس من عضوية التنظيم الاسلامي، وفي نفس الوقت يحظى بقبول داخلي من قبل دهاقنة السلطة وقبول خارجي من الامارات، اللي زارها عدة مرات بحكم مسؤوليته السابقة عن القوات السودانية في اليمن، وهذا ما جعل علاقته بحميدتي وطيدة. بعدها وافق ابن عوف وتم الاعلان عن تنحيه وتعيين عبد الفتاح البرهان بعد مباركة حميدتي. لم يتم تشكيل المجلس العسكري حتى اللحظة، ولكن من المؤكد حسب مصدر موثوق تم وعد حميدتي بمقعدين في المجلس سيشغلهما هو وشقيقه عبد الرحيم دقلو. هذا وحسب نفس المصدر من المرجح ان يوافق المجلس على تشكيل حكومة مدنية تضم قوة اعلاء الحرية والتغيير والاحزاب مع شخصيات عسكرية، لكن مع بقاء المجلس العسكري في السلطة كجهة اشرافية. وحميدتي فعلا دخل نائب، مش كرسيين بقى، ده نائب المجلس العسكري، فالسعودية بصمت على طول. وسط هذه التظاهرات، قبل ما اوريك التظاهرات برضو عندي 3 لقطات جرايد بكرة في مصر. بص ده عمرو سليم ما بيرسمش غير دعارة اعلامية للأسف الشديد. ادي الربيع عاد من تاني، واحدة بتغني قال لها ربيع في عينك يا مجرمة، يا مجرمة، احنا في الخريف يا مجرمة. ربيع ايه اللي تتكلمي عنه؟ اليوم الساعة برضو غالبا دعارة اعلامية. اتجاه برلماني لتطبيق الاثر الفوري على مدة الرئاسة الحالية، اي بزراميط، لتزيد 2 اضافيتين مع السماح للرئيس الحالي الترشح لدورة رئاسية واحدة فقط. حسم التعديلات الدستورية بالبرطمان خلال 72 ساعة. اهم 3 اسئلة في المادة 140. ماذا يعني تطبيق الاثر الفوري؟ تطبيق الاثر الفوري دي يا جماعة يعني ايه؟ عايز يقول لك يعني ايه؟ مسخرة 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 يخرب بيوته. ايه؟ هم الدستور 4 سنين و4 سنين، فالسيسي قضى 4 سنين و4 سنين. قال لك لا هنعدل المدة ل6 سنين وتطبق فوري، يبقى ليه 2 من القديم وال3 اللي باقيين من جديد، وياخد مدة واحدة بس. يعني ايه بيفاصل؟ بدل ما ابقى ال 34 ابقى ال 28 ابقى 6 كده يعني. كده افهم انه بيفاصل. دي يعني ايه؟ زي المرتبات بالظبط، زي المرتبات بالظبط، واخد بالك؟ اصل دي تعدي. مش الصهاينه بيقولوا ما تخاطرش، اوعى تخاطر، عندك مهم جدا، خبور لن يقدر عليه خاين زيك. فتعالى نلعبها كده يا جماعه. طب الناس نزلت انتخابات على الدستور القديم، يا عم خليك من المسخره دي. هو كان دستور قديم اصلا؟ وكان في دستور؟ حته ثالثه برضو عجبتني. دندراوي الهواري، عمود من اعمده الدعاره الاعلاميه في اليوم الساعه. اسرائيل امنه ومستقره ومزدهره. ليه؟ لان ما عندهاش جماعه اخوان. بس من غير ما من غير ما اعلق اي تعليق، بس كده بس كده. في عز هذه التظاهرات كان الاعلام الاماراتي والسعودي والمصري يروج ان الشعب فرحان بتعيين عبد الفتاح البرهان، واحد من هذا الاعلام النجس. اذا رئيس ثالث، هناك رئيس ثالث، عبد الفتاح البرهان رئيسا للمجلس العسكري الجديد. ومن الواضح ان الناس سعيده. يعني طبعا زي ما حضرتك شايفين هذه الاحداث على الهواء مباشره، يعني انا حتى ما لحقتش ابص في البروفايل او الخلفيه بتاعه الفريق اول. الان
من المشاهدات التي نراها في الشارع هناك حالة ارتياح وحالة رضا عن الاسم الجديد. انا ما لحقتش، بس السعوديه قايله مباشره 3 مليون اللي خدتهم مهمين جدا عشان المرحله الجديده. ما لحقتش، بس السعوديه لحقت. السعوديه اللي مظبطه والامارات منهم. انا لحقت. بمناسبه عمود الخيمه اللي بقول لك عليه، انا مش فاهم ايه العمله اللي بيعملها دي. انا قلت لك على الصحفيين تانيين، اكتشف 3 الاسبوع اللي فات، والجهات كلها اتاكدت من الحكايات الحمد لله ورضعتهم. بيجهز جنسيه بلد تانيه. اشترى شقتين في اليونان، 3 عمارات اشتراهم مصري بيبيعهم قطاع المصريين، وخد فعلا دلوقتي الاقامه وفي انتظار الجنسيه خلال 2-3 اليوناني. ومن اللي الجهات حذرته قبل كده انك مش هتخرج من مصر. بيجهز جنسيه. طب الجنسيه الثانيه دي بمنتهى الصراحه والوضوح يدور عليها امثالنا، من طاردتهم بلادهم وقطعت جوازاتهم وعيالهم ما عندهمش جوازات. حقنا ان احنا ندور على جنسيه ثانيه وثالثه، حقنا نصرف القلب مش بالجنسيات. انما واحد منعم وعايش على حجر العسكر كل الفتره دي، مش حجر العسكر بس، حجر العسكر وحجر السعوديين، يدور على جنسيه ثانيه ليه اذا كان هذا الطريق هو اللي منور؟ شقه ب 310,000 دولار، والجنسيه هناك في اليونان 250,000 وبتاع. كانوا رايحين البرتغال وبعدين حسابات كتيره معقده للمحامين قالوا لهم اليونان. انا مش فاهم يا ده لميس قالت لك انا وجوزي كان ممكن نشتري الجنسيه الكنديه بس ما رضيناش لان احنا مصريين اشراف. كانت بتزايد لولو، كانت بتزايد على رجل الاعمال وجيه سياج اللي سقطت عنه الجنسيه ورفع قضيه وكسبها على النظام في مصر ايام مبارك، كسبها بالجنسيه الايطاليه، فكانت لميس بتزايد عليه. افكرك بايام زمان وحلاوه ايام زمان. فين بقى الجنسيه المصريه منك؟ سقطت في وقت الاجراءات وانا بعمل اجراءات ازدواج الجنسيه، في ستيب كان المفروض اعملها ما عملتهاش، اللي هي الابقاء على الجنسيه المصريه. بس ما زعلتش؟ فرحت. ده كان لازم، ده عائق عليا. لو انا ما كنت مصري ما كنتش عارف ادعي. هزعل في ايه؟ بس ايه هيزعل يعني؟ انه سقطت عنك الجنسيه المصريه؟ طبعا فرحت عشان اقدر ارفع دعوه في البنك الدولي. هزعل ليه؟ طيب يبقى البيزنس عندك اهم من الوطن يعني. وطن ايه وبزنس ايه؟ انت وهذا المشروع بالنسبه لك اهم من الوطن. ليه وماله الوطن؟ ايش دخل ده في الوطن؟ ما الوطن راح. راح مين؟ راح فين؟ الوطن موجود زي ما هو، ما راحش في حته. هيروح فين؟ حاجه ايه اللي هيحصل يعني؟ ايه اللي حصل؟ انت لم تعد مصري الجنسيه، تفرق؟ مش فارقه دي معاك؟ هي اسالك سؤال، هي الجنسيه المصريه دي ايه؟ ده في القلب ولا الستيتس بتاعك ولا ورقه؟ ايه؟ سقطت الجنسيه المصريه، فقدت اشياء كثيره في النص، لكن كسبت القضيه. هو ايه اللي ما فقدتش حاجه؟ ايه اللي فقدته؟ انت مش شايف ان الباسبور الاخضر ده فارق معاك؟ فارق معايا فيها، بس ما بستخدموش الباسبور الاخضر اصلا. يعني ما كنتش بتستخدمه ولا يعني مش لا فارق ما معاك. بستخدموش الباسبور الاخضر. والله الباسبور الاخضر ما بستخدموش. طب انت مش ممكن تستخدم الباسبور الاخضر ده الباسبور المصري يعني؟ ايوه ما انا عارف ما بستخدموش. انت بتسافري بالباسبور المصري؟ ما عندكيش جنسيه ثانيه؟ لا ما عنديش جنسيه طيب. تانية. ومش هقدم على جنسيه تانية، وهفضل كده بالجنسيه دي بالباسبور الاخضر ده. تخيل. مش حكايه تخيل، ما مساله امكانيه. تقدري تاخدي؟ لا اقدر طبعا، لكن انا مبقية اختيار. ازاي تقدري تاخدي جنسيه ثانيه؟ ما انت بتشتريها انت مش متجوزه خلاص؟ متجوزه واقدر اشتريها مصري؟ بفلوس، واحنا الاثنين نقدر نشتريها بفلوس. اختيار يا ابني، احنا نقدر، بس المصري دي جوانا يا خاين يا عميل. مصر دي ما نقدر بس ما نشتريش. اشتريته يا لميس، اشتريته. موضوع مساله وقت بس. عليه. انا لو كمصر احس بالصدمه. انا كمصر الوطن الام احس بالصدمه، لان مالكيش اي عذر. يمكن لميس ليها عذر، انما عمرو يعني الفتره الاخيره ممكن يبقى عندها اعذار، انما عمرو قالت له انا مش ممكن اتنازل عن جنسيتي. بس يمكن حد غير لميس اللي ياخد الشقه الثانيه. لا هي لميس مش الثانيه. لا